غير أوي. يلا استنى امسكه. يا ابن السريعة فرقة بري. بص يدخل بقى الجحر بتاعه. بص بص جامد. شفناه في الصحراء ده يا جماعة، ومعرفش اسمه نوعه ايه يعني، معرفش ده غالي ولا مش غالي ولا ايه ده. يعني اصطاد ولا مصطادوش. الفران ديت ايه ده؟ ايه ده سريع قوي. يا جماعة نوع ايه يا جماعة الفار دوت؟ اللي يعرف يا جماعة اكتبوا لنا في التعليقات. اللي يعرف نوع الفار ده يا جماعة اكتبوا لنا في التعليقات، عايزين نعرف نوع ايه الفار ده. ايوه بقى حبيبي يا وجع. هو انا لو مسكته عادي ولا لا؟ مش عارف. ايه امسكه؟ ما لا. طيب يلا ده بتاع صوره شويه. انا ما اعرفش. يلا يا عم. هو ده بيتمسك عادي؟ امسكه من ديل ولا بلاش؟ امسكه من ديل. طيب امسك. يلا امسك انت. طيب امسكه. طب ما تمسك انت بس. يلا بس بدل ما حد يجي يركن ياخد عربيه ويمشي. انت بتهزر؟ صغير قوي. يلا استنى امسكه. يلا يا بيبو. يا جماعة أنا مش عارف دوت نوع إيه. لو قلتولي دوت نوع إيه الفار دوت، هو فينا فران كتير. إحنا على الطريق السريع من أسيوط للقاهرة، كان عندي حفل فإحنا وقفنا في النص دلوقتي. فوقفنا في النص طبعا عشان يعني تعبنا من السفر، فلقينا الفران ديت. فقولولي ده يا جماعة نوع إيه، وأمسكه ولا بلاش؟ Ha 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 ha!
بص يا جماعه نو ايه ده يا جماعه فين؟ تعالى تعالى فين؟ اهو واحد اتنين تلاتة اهو بيجري. بص يا جماعة ده يا جماعة الجحر بتاعه. هم كلهم صغيرين مفيش كبار ولا ايه؟ ازيك؟ ده سعان ده. ازيك؟ خد تعالى تعالى. حفر كده فيها فرانس وانانا. بس هي فين امهم؟ انا مش عارف. ولا هم كده؟ هم كده كبار ولا ايه؟ سلام. هي دي يا جماعه مدره ولا مش مدره؟ اكتبوا لي برده في التعليقات.